نديروا الكولا هنا وكل شيء على خلصنا باش نخرجوها، باش الواحد يشري دواء ولا يدير assurance ولا ما كانش الدراهم. وبني عباس في العوض اللي يديروا لها poste واحدة اخرى، لا هذه رموها وقال لك تزي، خاصنا بوشطه واحدة اخرى توسع الحالة. انا من 7 نتاع الصباح راني هنا، من البارح لليوم الخلصة نتاع la retraite نتاعي فايته وما كانش ما طق نجبدها. وسيغ زعما باش تروح على poste تجبدها هذه من صافي كتجبدها يقولوا في غيرها. واليوم ماذا بكم ودي تزيدونا la poste، عندنا غير بوسطه واحدة والغاشي راه فيها، راك شفتوه بعينيكم باللي راه كاين الغاشي. لا تكفيها شي بوسطه واحدة، التالي ما خاصها جوج قديمة، التالي خاصها جوج فرع poste.